بعض الناس بطبيعتهم بيحسوا ببعض الخجل والخوف لما يلقوا خطاب أو يتكلموا قدام عدد كبير من الناس، وأحيانا الخوف والتوتر بيخلي الخطاب يبقى مش واضح وبيصاحبوا بعض التهته. مجموعة النصائح دي هتجنبك كل ده وتخليك تلقي خطاب ناجح وتتكلم بكل ثقة. اتأكد انك عندك دراية كافية وملمة بالموضوع اللي هتتكلم فيه. مفيش مانع انك تبحث عن بعض المعلومات قبل الموعد، فوجود المعلومات واضحة في ذهنك هيسهل عليك عمل قائمة بالأفكار اللي هتتكلم عنهم بشكل متسلسل من غير ما تحتاج تفكر أثناء الكلام. اختار طريقة الكلام الملائمة لجمهور المستمعين، بمعنى ان طريقة الكلام هتختلف لما تتكلم قدام أطفال أو كبار في السن أو شباب. كمان المستوى الثقافي والفكري للمستمعين بيفرض عليك اللغة المستخدمة في خطابك. لو عندك وقت كافي وعندك علم مسبق بالموعد اللي هتتكلم فيه، فالحل اللي دايما بينصح بيه الخبراء هو الوقوف أمام المرآة والتمرن على الخطاب لحد ما تتقنه تماما. كتير من المحاضرين المشهورين بيستعينوا بالطريقة دي قبل إلقاء محاضرته. تجنب خالص المقدمات التقليدية أو المعتادة، دايما بتدي انطباع للمستمعين إنك هتقول كلام روتيني ممل. عوضا عن ده ابدأ الكلام بتوضيح تسلسل الأفكار اللي هتغطيها خلال كلامك، ومن ثم ابدأ بأكتر المواضيع تشويقا، لأن المستمع بيبقى مستني يحكم على كلامك من بدايات الخطاب. حافظ على هدوءك وخليك عارف ان التوتر والتفكير في الفشل هو فعلا اقصر طريق للفشل. خليك مبتسم طول مدة الكلام، وتجنب الكلام بسرعة او بانفعال، وخلي بالك من حركات ايدك وتعبيرات وشك. خلي المستمعين يضحكوا، دي تقريبا النصيحة الذهبية للخطباء والمحاضرين. لما تخلي الجمهور يضحك من حين لآخر، انت بشكل او بآخر بتفرض سيطرتك عليهم. مش بس كده، كمان هيخليك تتكلم بأريحية اكتر وهيسهل عليك بقية الخطاب. لو عجبك الفيديو اعمل سبسكرايب للقناة علشان تشوف فيديوهاتنا الجديدة، وما تنساش تشوف حلقاتنا اللي فاتت.